غنشوفوا الاداء ديال ايوب بوعدي البارح ضد البرازيل. خونا راه تبارك الله راه ما يمكنش، راه شد الوسط ديال البرازيل دارو في جيبو، راه دارو في جيبو بمعنى الكلمه، دفاعيا هجوميا، قطع الكرات، الجرأة اللي عنده، كيدخل ما كيخافش ان الكره تقطع له واخا كيكون اخر لاعب وكيدريبلي. راه تبارك الله راه جوهره مغربيه، الحمد لله ما اختارش فرنسا، والله الا كنا غادي نضيعوا احسن خط وسط طالع حاليا تبارك الله. راه ما يمكنش، راه هذا الفرق غادي يدابزوا عليه مور كاس العالم. نتمنوا انه يمشي للريال. تبارك الله خويا بوعدي، الله يحفظك لوالديك. عنده واحد الثقة في النفس بالنسبة للسن ديالو راه ما يمكنش. تبارك الله عليك اخويا، ان شاء الله الماتش الثاني الاخوان مربوحه ان شاء الله. تحياتي.